الآن الأجواء في تمازيغ، هكذا هي الأجواء في تمازيغ. تسير كيبريرو، الله يحضر السلامة. هادشي كيخلع يا ربي، السلامة يا ربي، والله العظيم الا هادشي كيخلع. الله يسترو صافي يا ربي، يستر يا ربي. هاي الفيضان اوريدي، الفيضان كاين. الله يعطيك الصحة، بارك الله بارك الله بارك الله. كيبريرو الحمص الحمص يطار الحمص. بولا اليود غنغوب هي رانا يسخلو.